قالت له ايش صار؟ أصيب بسوء ولدي. قالها لا، برز إليه من يخاف القلب منه عليه. ايش أسوي؟ قالها شوفي ليلى، أنا سامع جدي يقول دعاء الأم مستجاب بحق ولده، ادعي له. طبت بالخيمة، شالت يديها للسماء، أبيات المعروفة: طبت الخيمة الغريبة وتوسلت لله بحبيبه، بالحسين وش ما بي مصيبة، بالحسين وش ما بي مصيبة. حتى ألتم قلبك على الحسين، لأن الليلة قالت الله بالحسين يا ولادي يا بالحسين وش ما بي مصيبة، يا